صباح الخير عليكم البنات، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير عليكم. انا الحمد لله. اليوم صبح السميشه غاية، صبحت السميشه غاية ولا صباح الحال صافي اليوم، وراني عادة في دارنا، مازال ما روحت لداري. هكا يعني العطلة التالية هذه هي. اخباركم نتوما كي راكم دايرين؟ قولوا لي في التعليقات نحط لكم هكا وصفات ولا هكا. هذه الحوش تاعنا يعني فيه سجار هكا، فيه زوج تاع كرموس، فيه شوية ورد، فيه تاع البعويد وفيه مشماش تاني. يعني جاده فيها هكا شوي شوي فاكهة، هكا شوي شوي، فيها تاني العنب. قلت لكم هنا راه الصباح، راه الجو مزين، انتهى الجو. قالت لك نوال مزين، انتهى الجو اليوم. هذه شوفوا هذا النباتات هذو. وهنا الام تاعي راهي تبركش هكا، راهي تبركش. هنايا راني كنت سرحتها لها هنايا، قلت لكم راني عادة في دارنا، راني عادة ما روحش لداري. وهنا راها تبركش. قلت لكم ذاك الكل كي يكون هاك الجو مليح، يكون هكا زين، تكون السمش غاية، هي تبركش هكا الشتا. وكي يكون كي تكون هكا الغيم ولا ما تبركش. ويعني هاك غير اليوم الصباح، صباح هكا الحال غاية، من بعديها زعما مع 10 ولا لا نقلب الحال. بالك نتوما ثاني الرعد، بالك شفتو النو والرعد، والله نعاود نقلب الحال. هيا غير هكا شوية في الحوش، عاود دخلاته لداخل، دخلناه لداخل للدار. النو دارت حاله. وهنا عند الفطور كنت درنا شوية مقارون هكا، كيما نقولوا كي شوربة هكا، يعني مقارون نبغوه كيما هاك حنايا. هنا صورت شوية الدار، كنت نصور والله ما لقيت ما ندير، كنت نصور هنايا في الدار كتخاوي. هنا اختي عاد وين كانت ساكنة، يعني هذه الدار جاية حدا، جاية هكا en face لدارنا. كنا خويناها، زيد خويناها لها، كانت خرجت منها راها خاوية دركا خاوية. كنا قلعنا هذاك الزنك ثاني، قلعوا هذاك الزنك، هي دركا راها خاوية. وهنا كانت كاريه وعاود خرجت كرات في بلاصة واحدة اخرى، يعني من الكاريه للكاريه. شوفوا زعما كلشي على السكنة، والله العظيم زعما كلشي على السكنة. زعما كي ما تكونش عندك سكنه والله والو، يعني كاع ما تاكلي ما تشربي، المهم السكنة. كي تكون السكنة الحيطان عندك صايي، هذيك الدنيا وما فيها. قلت لكم كي ما تكونش عندك السكنة صايي، يعني الا كانت تخدمي وتاكلي وتلبسي وتحوسي والسكنه ما عندكش ولا غير كاريه، ما واش من عيشه، يرحم والديك واش من عيشه. قلت لكم الحيطان الحيطان، هي كي وحده تكون عندها السكنة هي كلش. كون كاع ما راكي تاكلي وما تاكلي ما تلبسي ما تحوسي، السكنة هي الاولى. والله العظيم هذا الوقت اللي رانا فيه والله الله يفرج على كل مغبون. والله السكنة صعيبة هذا الوقت، والله العظيم زعما والله باش الواحد يلحق لها والله حتى يشوف الكحله. نقول لكم ان شاء الله عجبكم الفيديو تاع اليوم، نقول لكم سلام باي.